يا هلا ومرحبا. في هذا الفيديو بنستعرض معاكم خطوات استخدام منصة فيزا كوميرشال باي. الخطوة الأولى: تسجيل الحساب للمستخدم المسؤول سوبر أدمن. بعد طلب بطاقة مسبقة الدفع للشركات عبر الفرع، سيصلك بريد إلكتروني يحتوي على رابط التسجيل. اتبع الخطوات التالية: اضغط على الرابط، انشئ كلمة مرور وأسئلة الأمان، قم بتسجيل الدخول. بعدها اضغط على يوز ماي اوثنتيكيتر اب لربط حسابك بتطبيق المصادقة، ثم المسح من خلال الكاميرا على الكيو ار كود. بعدها اتبع الخطوات لربط آلية التوثيق مثل ما ظاهر أمامك في تطبيق أوثنتيكيتر. فعل المصادقة الثنائية باستخدام تطبيق المصادقة. بعد ربط حسابك مع تطبيق المصادقة، وبكذي استكملت خطوات التسجيل بنجاح للدخول في منصة VCB أونلاين. الخطوة الثانية: إنشاء الفريق. بعد تفعيل الحساب، يبتدي المستخدم المسؤول بإنشاء الفريق وتنظيم الصلاحيات لتجهيز النظام للاستخدام. والحين سجل الدخول في منصة VCB أونلاين. من القائمة العلوية، اختر موبايل كنترول ثم تيمز. اضغط على كرييت. اكتب اسم الفريق مثل قسم التسويق ماركتينج ديبارتمنت. اربط الفريق بالبطاقة الأساسية من خلال اختيار البطاقة، وبعدها اضغط على كرييت. فعل خيار اي كوميرس كارد وديجيتال وولتس، وبعدها اضغط على ابديت. الخطوة الثالثة: إعداد حدود تفويض الموافقات Approval Bands. بهالخطوة راح تحدد حدود تفويض الموافقات، واللي تستخدم بتعيين دور كل معتمد وتحديد الحد الأقصى للمبالغ أو البطاقات اللي ممكن تتوافق عليها، وهذا حسب سياسة العمل. قبل البدء في إعداد حدود تفويض الموافقات، يجب أولاً تقييد صلاحية الموظف من إنشاء بطاقة افتراضية بنفسه، وذلك من خلال تفعيل خيار الاستلام فقط. من القائمة العلوية، اختر موبايل كنترول Approvals ثم Approval Bands. اضغط على Receive Cards Only وقم بتسميتها Receive Only، وبعدها الضغط على Create. والآن قم بتحديد أعلى حد تفويض الموافقات. على سبيل المثال، لأي بطاقة افتراضية تصدر بحد أعلى من 50 دينار، ستطلب موافقة المستخدم المعتمد. اتبع الخطوات التالية: 1. قم بتسمية حد التفويض باسم واضح يعبر عن الحد المالي، مثل Approval 50 KD and above. ملاحظة: ينصح بأن تحتوي التسمية على الحد المالي لتسهيل التمييز بين الصلاحيات. 2. اختيار صلاحية الاستخدام. اضغط على Receive Request and Create لتحديد أن هذا الحد سيستخدم في عمليات طلب وإنشاء البطاقات. 3. تحديد العملة. اختر الدينار الكويتي كعملة ثابتة لجميع البطاقات لضمان التوافق مع بطاقة التمويل الرئيسية. 4. إعداد الحد الأدنى للبطاقة Card Limit. تحت خيار Card Limit، أدخل دينار كحد أدنى لإصدار أي بطاقة. هذا مطلوب ليتم تضمين البطاقة ضمن آلية الموافقة. 5. إعداد الحد اليومي Daily Limit. حدد الحد الأقصى لإجمالي مبالغ البطاقات التي يمكن الموافقة عليها في اليوم الواحد. على سبيل المثال، إذا كانت قيمة البطاقة الواحدة 50 دينار والحد اليومي 500 دينار، فهذا يعني أن المعتمد يمكن الموافقة على 10 بطاقات فقط يومياً بنفس الحد. 6. تفعيل خيار السماح بإرسال البطاقات Allow Sending Cards. فعل هذا الخيار لتمكين النظام من إصدار البطاقات وإرسالها للموظفين تلقائياً بعد الموافقة. 7. إعداد الحد الأقصى للبطاقة Approval Limit. حدد أعلى قيمة يمكن للمعتمد الموافقة عليها ضمن هذا النطاق. 8. إضافة الموظفين لهذا النطاق. والآن أضف عناوين البريد الإلكتروني الخاصة بالموظفين الذين ينتمون لهذا الحد من التفويض. اضغط على Add، ويمكنك إضافة أكثر من معتمد في نفس النطاق. 9. مراجعة البيانات وحفظ الإعدادات. بعد التأكد من صحة جميع المعلومات، اضغط على Update Approval Band لإتمام العملية. إذا كنت ترغب بإضافة حد تفويض آخر، على سبيل المثال لأي بطاقة افتراضية تصدر بحد أقل من 50 دينار، اتبع الخطوات التالية. 1. اختيار صلاحية الاستخدام. اضغط على Receive Request and Create لتحديد أن هذا الحد سيستخدم في عمليات طلب وإنشاء البطاقات. 2. تسمية حد التفويض Approval Band. في البداية، قم بتسمية حد التفويض باسم واضح يعبر عن الحد المالي، مثل Approval up to 50 KD. 3. تحديد العملة. اختر الدينار الكويتي كعملة ثابتة لجميع البطاقات لضمان التوافق مع بطاقة التمويل الرئيسية. 4.
إعداد الحد الأدنى للبطاقة كارد ليميت. تحت خيار كارد ليميت أدخل دينار كحد أدنى لإصدار أي بطاقة. هذا مطلوب ليتم تضمين البطاقة ضمن آلية الموافقة. 5. إعداد الحد اليومي ديلي ليميت. حدد الحد الأقصى لإجمالي مبالغ البطاقات التي يمكن الموافقة عليها في اليوم الواحد. على سبيل المثال، إذا كانت قيمة البطاقة الواحدة 50 دينار والحد اليومي 500 دينار، فهذا يعني أن المعتمد يمكن الموافقة على 10 بطاقات فقط يومياً بنفس الحد. 6. تفعيل خيار السماح بإرسال البطاقات Allow Sending Cards. فعل هذا الخيار لتمكين النظام من إصدار البطاقات وإرسالها للموظفين تلقائياً بعد الموافقة. 7. إعداد الحد الأقصى للبطاقة Approval Limit. حدد أعلى قيمة يمكن للمعتمد الموافقة عليها ضمن هذا النطاق. 8. إضافة الموظفين لهذا النطاق. أضف عناوين البريد الإلكتروني الخاصة بالموظفين الذين ينتمون لهذا الحد من التفويض. اضغط على Add ويمكنك إضافة أكثر من معتمد في نفس النطاق. 9. تفعيل خاصية التصعيد Add Escalation. لتفعيل آلية التصعيد اضغط على Add Escalation وحدد نطاق الموافقة التالي مثل Approval 50 KD. عند تفعيل التصعيد في نطاق أقل من الحد الأعلى مثل أقل من 50 دينار، يتم إرسال الطلب أولاً إلى معتمد هذا النطاق، ثم يرسل تلقائياً إلى معتمد النطاق الأعلى للموافقة النهائية. لن يتم إصدار البطاقة إلا بعد موافقة الطرفين. مراجعة البيانات وحفظ الإعدادات. بعد التأكد من صحة جميع المعلومات، اضغط على Update Approval Band لإتمام العملية. الخطوة الرابعة: ربط حدود تفويض الموافقة بالفريق الذي تم إنشاؤه. هذه الخطوة أساسية في إعداد الصلاحيات، حيث يتم من خلالها ربط الفريق الذي تم إنشاؤه مسبقاً بنطاقات الموافقة التي تم إعدادها. بدون هذا الربط، لن يتم تطبيق أي من حدود الموافقة داخل الفريق، ولن تعمل آلية الموافقات كما هو مطلوب. من القائمة العلوية، اختر موبايل كنترول تيمز. اختر اسم الفريق الذي تم إنشاؤه مسبقاً مثل ماركتينج ديبارتمنت. ضمن إعدادات الفريق، انتقل إلى خيار Approval Band. قم بربط كل نطاق موافقة بالفريق من خلال تحديده والضغط على Add. الخطوة الخامسة: تعيين مسؤول الفريق Team Administrator. في هذه الخطوة سنقوم بتحديد الشخص الذي سيكون مسؤولاً عن الفريق داخل النظام. هذا المستخدم ستكون له صلاحية إدارة الفريق وإضافة الأعضاء. اذهب إلى قائمة موبايل كنترول ثم تيمز، ثم اضغط على Add Team Member. أدخل البيانات المطلوبة للمستخدم الذي ترغب بتعيينه. إذا كان المستخدم مسؤول الفريق Team Administrator، قم بتحديد أعلى حد للتفويض وفعل خيار Team Administrator. إذا كان المستخدم عضو الفريق Team Member، قم بتحديد حد التفويض Receive Only. إذا لم يكن المستخدم مسجلاً في تطبيق VCP مسبقاً، يمكنك دعوته من خلال تفعيل خيار Send Email Invite. ملاحظات: أعضاء الفريق يمكن تعيينهم من خلال VCP أونلاين من قبل المستخدم المسؤول، وVCP موبايل من قبل مسؤول الفريق. المعتمدون تم تحديدهم مسبقاً من خلال إعداد مستويات حدود الموافقة. الخطوة السادسة: اختيارية. تفعيل ضوابط متقدمة للبطاقات Advanced Card Control. في هذه الخطوة سنقوم بإعداد ضوابط متقدمة لتقييد استخدام البطاقات الافتراضية الصادرة عنها، مثل الحد الشهري أو عدد مرات الاستخدام أو تحديد الدول المسموح بها. يجب أولاً إنشاء نموذج تحكم بالضوابط المطلوبة، ثم ربطه بالفريق لتفعيلها. ملاحظة: إنشاء نموذج تحكم لا تكفي، بل يجب ربطه بالفريق حتى تطبق الضوابط فعلياً. من قائمة Administration، اختر Card Pool Search. أضف اسم البطاقة الأساسية. انتقل إلى Advanced Card Control. اضغط على Add Template لإنشاء نموذج تحكم جديد. في إعدادات نموذج التحكم، فعل الضوابط التي ترغب بتطبيقها على البطاقات، مثل تحديد أو حظر الدول والجهات التي يمكن استخدامها. من القائمة العلوية، اختر موبايل كنترول ثم تيمز. من داخل إعدادات الفريق، انتقل إلى Advanced Card Control، ثم اضغط على نموذج التحكم الذي أنشأته مسبقاً. اضغط على Save لتفعيل الضوابط رسمياً على الفريق. ملاحظة إضافية: كل بطاقة مرتبطة بفريق يمكن ربطها بنموذج تحكم واحد فقط من الضوابط المتقدمة.
لا يمكن ربط أكثر من نموذج تحكم لنفس الفريق أو بطاقة أساسية.